لو حاسه ان جوازك بقى مختلف وانكم مش قريبين من بعض زي الاول، المشكله مش في الجواز، المشكله في الارهاق بيخليكي تشوفي جوزك كعبء اضافي بدل ما تشوفي ان هو سند ليكي وشريك حياتك. اول حاجه بتحصل انك بتبقي عصبيه جدا معاه من اقل حاجه، كلمه واحده غلط او حركه بسيطه تخليكي تنفجري فيه على طول، وتبداي تحسي انه مش بيفهمك او مش شايف التعب اللي بتمري بيه، وده للاسف بيخليكي تبداي تحسي بالوحده حتى لو جنبه. كمان بتفقدي الرغبه في الكلام معاه او انك تشاركيه في اي حاجه، ما بقاش عندك طاقه للكلام العادي او حتى انك تسالي يومه كان عامل ازاي. والمشاكل بتبقى على اتفه الاسباب، لان طاقتك خلاص وما عندكيش طاقه للتفاهم او الحلول حتى الهاديه والبسيطه، وتبداي تشوفيه مسؤوليه زياده بدل انه شريك، كانه طفل ثالث محتاج رعايه مش راجل المفروض يساعده. والحميميه والقرب العاطفي بيبدا يقل طبعا، ما بقاش عندك اي طاقه للعطاء او حتى الاستقبال العاطفي. واخيرا بتبداي تلوميه على كل حاجه، حاسه انه السبب في تعبك وحاسه انه مش بيساعدك كفايه. الحل مش انك تسيبي الجواز او انك تفضلي تعاني، الحل الاول انك تعالجي الارهاق. اتكلمي معاه بصراحه على اللي انت بتمري بيه، اطلبي مساعدته وخدي وقت لنفسك عشان تقدري ترجعي للعلاقه بس بشكل ايجابي. شاركوني في الكومنتس ازاي الارهاق او الاحتراق اثر على علاقتكم، ولو عايزين الكورس عشان يساعدكم تمروا بالمرحله دي وتعدوها اكتبوا لي كلمه بيرن اوت في الكومنتس.